جاي لحضرتك عايز ارفع قضيه على حمايه. على مين؟ حمايه. حماكي. اه. اه، ليه خير؟ يعني شايف نفسه عليا شويه. شايف نفسه عليك. وجوزك المعدول رايه ايه؟ ملوش راي. ملوش راي، ملوش دعوه. ملوش دعوه. اللي زي حالاتك كده اللي خربوا البيوت، اللي زي حالاتك كده اللي خلى فيه عقوق، اللي خلى فيه راجل يعني ديل مع واحده مفتريه، بيوت خربت. جوزك هو اللي يعني حماكي ده هو اللي اشتكيكي، مش انت اللي تشتكيه. كمان؟ اه طبعا، بيته حياته. انت جايه بعد ما طلعت من بيضه كده، راجل ربى وكبر وسهر واشتغل وشقى وطلع عين امه عشان يطلع بني ادم يقف جنبه لما يكبر. وانت النهارده بعد ما خدت الراجل الحلو ده، جاي تاخد منه ابنه، تاخد منه بيته، تشتكيه. انت كده زوجه يعني؟ انت كده برنس يعني؟ انت كده يعني انت كده بتتعدي حدود الادب وحدود الشرع. مفترض ان حماكي ده والدك، اللي انت بتعمليه ده متعدي حدود الادب وحدود الشرع. فانت ارجعي لدينك وارجعي لعقلك، لان حماكي هو اللي لو جالي انا اللي هشتكيك. ارجعي لعقلك. ولو جوزك مش راجل، خلي حد من اهلك يعلمك الادب من اول وجديد، ويعلمك الاصول من اول وجديد.